تعرفي إن الخناقات المستمرة بين أولادك ممكن تأثر على شخصيتهم مدى الحياة؟ اللي بيتخانقوا كل يوم من غير توجيه ممكن يكبروا عندهم مشاكل في الثقة بالنفس، ومش بيعرفوا يتعاملوا مع الناس، وكمان بيتعلموا طريقة غير صحيحة في التعبير عن الغيرة. الغيرة بين الأطفال طبيعية جدا، كل طفل عايز يكون مركز الاهتمام. المشكلة مش في الشعور نفسه، المشكلة لما تسيبي الغيرة دي من غير أي توجيه. كل واحد هيبدأ يتصرف بأنانية وهيعمل مشاكل في البيت طول الوقت. وانا هنا عشان اقولك ازاي تحولي الغيرة لمحبة وتعاون بطريقة سهلة وواقعية. اول حاجة الاهتمام، ابدأي بعمل وقت خاص لكل طفل كل يوم، حتى لو 10 دقايق بس. خلي كل طفل يحس انه مميز ومهم عندك. لما يحس بالاهتمام هيبدأ يقلل الغيرة بشكل طبيعي وهيحس بالامان والراحة. تاني حاجة نشاطات مشتركة ممتعة. بمعنى ايه؟ خليهم يعملوا حاجات مع بعض، يرسموا، يلعبوا، يرتبوا ألعابهم، أو حتى يساعدوا بعض في حاجات بسيطة في البيت. المهم إن النشاط يكون ممتع. لما يشوفوا إن التعاون ممتع هيحبوا يقضوا وقت مع بعض بدل ما يتخانقوا على أي حاجة. تالت حاجة المدح. أي موقف إيجابي حتى لو صغير دايما تمدحيهم بيه. قوليلهم أنا فخورة بيكم لما تساعدوا بعض، أو شكرا لتعاونكم النهاردة. الكلمة الحلوة دي مش بس بتزرع المحبة ما بينهم، لكن كمان بتعلمهم ان التعاون حاجة كويسة ومكافأة من ماما او من بابا على اللي احنا عملناه النهاردة. رابع حاجة تقبلي المشاعر الطبيعية. يعني ايه؟ الغيرة شعور طبيعي، مش غلط ولا عيب. المهم تعرفي تديري المشاعر دي بحكمة، من غير صراخ، من غير توبيخ، من غير مقارنة بين الأطفال. لما الطفل يحس انك فاهمة شعوره ومقدراه هيتعلم يسيطر على الغيرة بنفسه، وهيبقى أقل عصبية، وهيبقى أكتر تعاون مع أخواته. القوانين الصغيرة، دايما تحطي قوانين بسيطة في البيت، زي مثلا لما نلعب مع بعض كل واحد بياخد دوره، مفيش صراخ، مفيش شد، ومفيش جذب. القوانين دي بتدي الأطفال إحساس بالأمان وبتخليهم يعرفوا الحدود من غير ما يشعروا بالحرمان أو الظلم. سادس حاجة القدوة. أهم حاجة خليكي قدوة ليهم. لو شافوكي بتتعاملي مع أخواتهم بحب وصبر هيحاولوا يقلدوكي. الكلمة الحلوة والصبر واللعب المشترك معاكي كلها حاجات بتعلمهم المحبة والتعاون أكتر من أي تعليم نظري. في النهاية الأطفال بيتعلموا منك أكتر من أي حد، بالحب، بالصبر، بالمدح، باللعب المشترك. ابدأي دلوقتي وهتشوفي فرق كبير خالص. أولادك هيحبوا بعض، هيتعلموا المشاركة، هيكبروا على علاقة قوية تدوم طول العمر. مفيش حاجة اسمها وقت متأخر، كل يوم ممكن تبدأي فيه وتغيري حياتهم للأفضل. وانتوا كمان قولولي بتتعاملوا مع أولادكم ازاي، وخصوصا لما بيتخانقوا مع بعض.